بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أم تسمع لهم بسم الله الرحمن الرحيم. كل من في السماوات والأرض إلا
لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم إنما إن الذين
بسم الله بسم
سبح اسم ربك الذي خلق وسوى والذي أخرج المرعى بسم الله سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي والذي